السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحية طيبة جميع الاخوان. هذه الارضية هنايا راه كندريسيو بالماكينه، ها هي الارضية ديال blanc veau la casse، فيها ال open book، فيها la symétrie ديال الزواقه، نفس الشكل اللي على اليمين هو نفس الشكل اللي على اليسار. هنا la cuisine حتى هي درنا فيها البولاريس. هنا la plinthe درناها داخله، plinthe ديال 10 سنتيم فيها ال finition biseautée. الا لاحظتوا هنا الزواقه ها هي كتبان، يعني دابا يلاه كنديروا ال dressage، ندريسيو هو الاول، عاد من بعد ندوزو مراحل ديال ال ponçage ان شاء الله. راه عندنا الارضية كاملة open book. بالنسبة لل plinthe راه خديناها biseautée، هي هادي. هاد ال biseautée اللي ما كاملاش هادي ديال الدروج، الدروج هما هادو خدامين فيهم دابا. كاينه la continuité ديال les villes هما هادو كما كتلاحظوا، الدرجة الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. كيفاش غادي الدرجة؟ هذا من هنا وطالعه وراجعه. هادو finition chanfrage 45 وفيهم ال retour. هنا ما فيش LED، غيكونوا غير des spots بالجناب. الباندا درناها ديال 7 سنتيم 45. الباندا اللي هنا راه داخله لداخل، ما خليناش هاد البلاصة خاوية، حاولنا اننا نشدو ال plinthe ونضربو فيها l'entaille باش تجينا مزيانه. والدروج هما هادو ان شاء الله، باقي الدروج ديال la cave هما هادو. nettoyage مهم. ال retour ديال الدروج هما هادو في الجناب، مازال غير البناي غيفيني على هادو، غيدريسيهم مزيان ولا يدريسيهم الكباس. الدروج هما هادو ما شاء الله، لوحة فنية. مازال هنا البناي غيفيني على ال plinthe. ال plinthe قبل ما يفيني عليها البناية ولا الصباغ ويدوز الصباغه ديالو، ضروري كندير واحد السكوش ديال الكاغط ديال الصباغه هنا باش نحافظوا على هاد la finition ديال الرخام، ضروري. هنا la continuité ديال les vannes كما كتشاهدوا. هي من غانا في ال retour هنا ضروري نديرو واحد ال double nid ديال 4 سنتيم باش ترونفورسا مزيان. هنا راه عندنا الزواقه ديال ال open book مازال ما دريساتش. هنا راه كندوزو في ال mastic. هاد الدروج ديال ال rez-de-chaussée درناهم contre-veinage باش يبان فيهم les veines غادي طالع، وهادو درناهم veinage لان ال tranchée ضروري غيشيطو منها ال chute الفوق، وباش باش éviter ان يكون عندنا ال chute ضروري خاصنا نخدمو الدروج الاخرين وناخذوهم ديال ال premier اللي كيطلعوا منهم للسطح، ولا نخدموهم ديال ال sous-sol. كندوزو في ال mastic ديالنا. هنا راه كاين واحد ال retour، واحد joint creux ديال 2 سنتيم، ولكن ما كاينش LED، غيكون غادي spot هنا في الجناب. لاحظتوا هذه تخلص من tranchée وحده، هي غتبان لكم مزيان دابا الا لاحظتوا. راه كاين اللي تحت. سوسن. اسمح لي. واه كاين الخيشات. ها؟ كاين دوك الخيشات داك الدوز. واحد الصبرة. ها؟ الصبرة. الدروج ديال ال sous-sol هما اللي فيهم الشعريات. جماعة داكشي سي محمد. هنا كاين اجتهاد ديال هاد البياسه وهاد البياسه باش انه يجي فيهم هاد ال veinage هذا، يعني يجيو بحال بياسه وحده. وكاين اجتهاد كذلك بالنسبة لهاد جوج شعريات باش يبانو ثلاث شعريات باش يبانو في نفس les veines، وهذه حتى هي غادا معاهم. الا لاحظتوا من الفوق كيبانو هاد ثلاثة، عندك هذه وهذه وهذه، يعني كيبانو وكانهم بياسه وحده. وتحياتي للجميع.